امان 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 امان. امان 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 yeah. يا دنيا ما فيك امان، ما ظنيتك يوم تخوني، شمتي فيا العدوان وزادوا في عذابي وظلموني. امان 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 yeah. قالوا فيا كلام كثير، قعدت محير اش ندير، باعوا لي عرضي للغير، في جميلي معاهم نكروني. امان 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 yeah. شتموني من غير سباب، فهموني بالفعل الدوني، يا دنيا انا مسلم فيك، بعت الارض غير خطوني. امان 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 yeah. شكون يحب يا غرض؟ أنا. هاي يلا يلا. شنو؟ يزي خلي فيه البركة. شنو خلي؟ يحبكش تظهر قدام الناس في مظهر مش لايق. ما عادش وقت سيدي. هاي ازرقوا روحكم، يلا يلا يلا. هاني كملت انا. استنى ساعة. اش قلت؟ ما عادش وقت. لا وبعد ما عادش وقت اش قلت؟ قلت سيدي؟ ما تفهمناش نحيو هذه كلمة سيدي؟ ما تفهمناش بابا عامر؟ شنو؟ ما تفهمنا حد. شربت حليبك هدى؟ مازلت. هاي فيسع باش نمشيو جميع. هاي تفهمنا بابا عامر. ما عادش هذه كلمة سيدي دور. اش قال حمدي؟ ها؟ هاكا حمدي يعرف خير منك. هاكا يعرف يقولها بالله. ها؟ هيقول هاي با با، هيقولها با با با. حمدي هكا يا جماعة. حمدي خليها. شنو خليه؟ تعلم فيهم في الدليل من توا انت. مساج تو يستانسوا بيا بشوي بشوي. شكرا حالة وليت فيه. كل نهار فيك يرجع. اسمع لا تكلم ولا تمسوا، خليني انا نتصرف معاه. اي ما عادش وقت عليه، خلينا نمشي. باش تمشي هكا مبلحطة؟ هات الكسوة. هذا لازم تبعث الغسالة. تو ما عادش عليه وقت بالحق. ريت؟ اهو. ايوه. باهي، قلت لكم ما عادش تتلهوا بيا انا شنو نلبس وش ما نلبسش. تلاو كان بدروسكم بقرايتكم، مفهوم؟ اجلسوا. انتبه، درسنا اليوم في الإيقاظ العلمي. إذا نأخذ كراس الإيقاظ العلمي، نضعها على الطاولة وننتبه. من منكم يستطيع تفسير وجود الليل والنهار؟ أنت محمد؟ لأن الشمس تظهر في النهار وتغيب في الليل. به. أنت إلهام؟ لأننا نقرأ في النهار وننام في الليل. به. ولماذا تشرق الشمس ثم تغيب؟ علاش تشرق وعلاش تغيب؟ لو فرضنا أن هذه هي الشمس، فهي تضيء نصف الأرض في النهار، ويبقى هذا النصف الآخر يبقى ليل، يبقى ظلام، والأرض تدور حول نفسها مرة في 24 ساعة، تدور حول نفسها مرة في 24 ساعة فقط. تدور دائما، تدور كالخضروف، دوران متواصل مسترسل كالخضروف، سهل. وفي نفس الوقت الأرض، هذه هي الأرض وهذه الشمس، الأرض تدور حول الشمس دورة كاملة في السنة. سيدي ما فهمتش. على خاطر ماكش منتبه. باهي، عندكش ترينو في الدار؟ ما عنديش. انا سيدي عندي. ما يهمش، ناخذوا ترينو، قطار، نضعه على سكة حديدية ونضغط على الزر، فيدور هذا القطار دائما، يبقى يدور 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 يدور. لكن سيدي كيفاش تدور مرتين هكا وهكا؟ يا محمد انتبه، انتبه مليح، هاو زين نفسر. عندنا هذه الشمس وأنا الأرض. قاعدين تتبعوا فيا ولا؟ أنا الأرض، ظهري هو الليل ووجهي هو النهار، وأنا في نفس الوقت ندور حول نفسي وحول الشمس. إذا وجهي نهار وظهري هو الليل، وجهي نهار وظهري ليل، وجهي نهار وظهري ليل، وجهي نهار وظهري ليل، وجهي نهار وظهري ليل، وجهي نهار وظهري ليل. لكن سيدي كيفاش ما ندوخوش؟ فعلا دخت. ودي عسلم يا ناري على بنيتي، عملتها فيكم وميمتكم، سلمت فيكم وخديت راجل اخر. يا لطيف يا بنيتي، يا لطيف. شوف نوصيك، انت صبية وتعرف، ردوا بالكم منه هاك الوحيد، حل عينك وعمركم ما تعطيوه الجنب، وزيد رد بالك على وخيك صغير. اسمع، برا برا قوي ساعتك. يا لطيف يا لطيف، مساكن يتامى وراسهم باش تتعرى. يا لطيف. لاباس ملا؟ ça va لاباس عشك. اه سيدي. هيا تفضل الكاس يا سيدي. بارك الله فيك. عشك. هاي ربي يعينك. عشك. مرحبا. شنو ما رقدتش لتوا؟ توا هكا ظهر لك سي عامر؟ ما قلنا سي عامر هذه ما عادش نقولوها. شنو توا؟ تلوم على الاولاد وما تلومش على نفسك. ولا نسيت؟ لقد اصبحنا زوجين منذ شهرين واسبوعين ويومين وساعتين ودقيقتين كما في بالكش. لازم تدورها فدلكه. شوف يلا، انا في الامور الجدية والموضوعيه ما نفدلكش. هاك باقي تقول لي يلا. هي هذاك في الامور الجدية والموضوعيه نقول لك يلا تفضل. حتى انا باش نكلمك في موضوع جدي، هذاك علاش قلت لك سي عامر. باهي يلا هاني نسمع فيك، قول. الاولاد ما عادش يخليوك ترجع لهم دروسهم وانت ساكت لهم. اسمعني، البسيكولوجيا والبيداغوجيا هذه امور ما تفهمهاش انت، وخاصة بسيكولوجيه الطفل. إما لا فهمني. حبيت نقول لك اللي الاولاد يلزمهم مده باش يستانسوا بيا انا كأب ليهم وكزوج ليك. وكي تتوال المدة؟ لا ما تتوالش، وخاصة انه الاطفال ما يعرفوش بوهم الحقيقي. شنو سي عامر انت زاده ولادي ملقيته؟ شكون قال هالكلام؟ نعويشه ومنوبيه وجماعه الحومه الكل، تخيل ما في باليش ولا عم روحك ما في بالكش انت. انا ما في باليش. احلف. كل حلاف كذاب، يهلكني ربي لا في بالي. باهي مالاش تقصد؟ نقصد معناتها ان الاولاد تويكا ما يثبتوش على ابوهم الحقيقي، معناتها كيما تخليهم صغار والمدة ما هيش باش تطول. باهي انت مازلت مطول؟ انا حس في روحي تعبه. برا تو نخلط عليك، برا رقد انت. اجري لله تاخد. فيسع فيسع اجري. هاي نهاركم طيب. هاي نهارك سعيد. صباح الخير. يا علي يا شباب، هات قهوة هات. وانت ريتو في بالكم؟ ان شاء الله خير. قال لك تحاربت البارح. فين انا البارح رقدت بكري ما تفرجش في التلفزة. ما التلفزة نتاعك هنا عند الجماعة. شبيهم؟ بداو يتعاركوا؟ لا بالعكس، قال لك صي. هاي سي عبد السلام تفضل. الله عليك. شنو هو؟ فيسع فيسع صحيح؟ اي ارنب. لا شكون قال لك مش قبل العرس؟ والله يا سي ابراهيم حاسين له خمسة وخميس عليا. خمسة قلتها، راني قلتها. قال اما انت شكون قال لك؟ سمعت في دار اختي. قال لك ليلة محروبه والطبه ماشية جاية للصباح. باي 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 ولات طبه مرة واحدة. اي نعم طبه برك وسكت. قال لك جاب لها طبيب الاول ما نفعش. جاب لها طبيب الثاني ما نفعش. شوف خرج قبل الليل جاب لها طبيب اخر. والله عنده الحق. كيفاش؟ يحبها تجيب له برشا اولاد باش يشيخهم ويلز لي تامة للتركينه. شنو معناها؟ الله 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 يا لطيف يا لطيف يا الله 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 مساكن. شنو؟ حمدي عسلامة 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 خويا عسلامة. يا بابا ربي معاك يا بابا، صغير مليكة ما زلت ما تفهم شيء. جايتكم مصيبة أخرى جديدة. قال لك صيدي ما يجيب كان بالطزينة. ميمتكم مسلمة فيكم. الله لا يحرم يتم رزق بوه. ما زلتوا باش تقاسيه وليدي، ما زلتوا. سنة تهبط القفلة تصير جديدة وتوا تشوف لقمة ما عادش تلقاوها في صيامكم. ما يصيرش تكبر تولي راجل وما تسكتش على حقك وحق اختك، سمعت؟ هيا برا بابا برا برا، ربي معاكم برا برا. هاي هاي اشرب دواك تو تبر. هاي هاي حتى تعرف ظهر لي زوز ولا ثلاثة. ولا تحب نهزك للطبيب يعمل لك échographie؟ ها تشوف اناثي ولا ذكوره؟ ما نحبش. هاي مش لازم مش لازم. ها اللي جا فيه البركة. هاي خو اشرب. هاي شفاعة ما عادش نجم نتحرك. هاي مش لازم تتحرك، اشرب. خو هاي لا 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 كمل كل. غصب. لا لازم تكمل هذوك، كملهم. voilà باش زعما القد أنا نمشيولها. اسمع نمشيولها، كلمها انت. لا كلمها انت. امشوا. هاي حاول ترقدي. شنو مازلتوا ما رقدتوش انتوما؟ تحبوا تقولوا حاجة لماما؟ ها؟ حمدي هدى يجاو، شبيكم؟ يجاو تكلموا، شبيكم سكتوا؟ فهمت، تحبوني نخرج؟ باهي هاني خرجت. بشوية عيش ولادي بشوية. ماما شبيك ما عادش تحبنا؟ شكون قال لك هالكلام؟ ها؟ قولي انت الساعة. علاش ما عادش نحبكم؟ يا اخي شكون عندي انا؟ عندك هذا. بشوية عيش ولدي. ماما بالحق الولد اللي مشتود شوية تحبوا أكثر منا؟ هدى عيش بنتي، انت كبيرة وتعرف في وسط فهم خوك. أنا ما نحبوش. علاش ما تحبوش؟ خاطر هو باش يولي خير منا. شكون قال لك الكلام؟ خالتي عويشة وخالتي منوبية زادة وولاد المكتب والناس الكل. فهموني مليح، أنا نحبكم أكثر من الناس الكل وأكثر من البيبي اللي جاي، ونحبكم ما عادش تسمعوا كلام حتى حد. فهمتوني مليح؟ أي باهي، هاي مشيو ورقدوا، ما عادش بكري عليكم. صباح الخير. صباح الخير. سي طاهر عندي مشكلة. مشكلة عويصة جدا جدا. شنو لاباس؟ المرأة تعبة ياسر ياسر، والطبيب نصحني قال لي لازم نهبطوها لتونس. هكا؟ بعثني على اختصاصي قال لي لازم تدخل clinique. قل لي سي عمر، هي المرأة في شهرها؟ لا في شهرها الثامن، أما حالتها تعبة ياسر، وقال لي لازم تهبطها في أقرب وقت ممكن وربي يستر. لا يا راجل، إن شاء الله ما ثم كان الخير سي عمر. تعرف احنا عندنا بعض الأطباء يبالغوا شوية راهو. تيكنا ريكا شو سي عمر، والله نتفرج في التلفزة الإيطالية عداو لنا صور، شفت مرأة جابت 6 في كرش واحدة ما شاء الله، والكلهم عايشين يا سي عامر ولاباس عليهم. شوف يا سي طاهر، قلت لك المرأة تعبة ياسر ياسر، ممكن نلتجيو لل césarienne. العملية القيصرية ما عادش تخوف توا، عادش بيه إذا كان عملت عملية وجابت لك 2 ولا 3. والله ما نعرف. على كل مازلنا ما عملناش التصوير هذيك اللي يسميوها l'écho. هكا. على كل دوب ما نهبط لتونس تو نعملها لها باش نجم نعرف قداش نحضر من اسم بالضبط. يا سي عامر تو هكا تو انت باش تحير في اختيار اسم. شو سي عامر، انت قداش عندك من تلميذ في كل قسم؟ ايش و30 تلميذ، ايش و30 اسم، ما عليك كان تختار واحد منهم، وانت تعرفي ما كثر ربي كان لسامي وبلاش فلوس. يا سي طاهر افهمني يا سي طاهر يهديك، حب على رخصة بنعيرين ولا 3 نهز فيها المرأة لتونس. يا فيه يا سي عامر، اش كان عليه؟ معقول؟ معقول ياسر، لازم يا سيدي. انت حدد لي وقتاش ماشي لتونس بالضبط، وانا مستعد باش نعوضك، وتنقول سي الهادي كذلك يعوضك في القسم الاخر، وان شاء الله ما ثم كان الخير. بارك الله فيك يا سي طاهر، يعيشك. هاي في الامان. احنا اخوه، في الامان، في الامان. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. اهلا بيك. سمعتوا؟ ان شاء الله خير. قال لك يا سيدي المرأة في خطر. هاي والله يا سي حمادي وراسك من الاول قلت ربي يسترها من قبل ما نسمع بشيء. يا سي ابراهيم قال لك السيد يجيب النص طزينه، اللهم عافينا. احربتها يا حمادي يا خويا، عاد دي اربعة بركة يا رسول الله. ما اربعة نتاعك يا ولدي، ثلاثة برك. شو قالوا يا ولدي؟ اربعة. يا ولدي ثلاثة برك. يا اربعة ولا ثلاثة، مخ الهدرة. السيد عامل عركة مع التنظيم العائلي. والله يا مسكينه يا محمد، انا شفتك يا بتوع باش يزول تونس كرش على قلبي. هك يا لطيف. بالسيف تتحرك، وجهها ابيض كالحيط. قل لي يا سي عبد السلام. نعم. تشبيه الاخر مع شذر؟ طالع هارد نهار كل تونس. يزعل. اماله. راح حضروا لنا بسكليت عايشكم. يا سيد يا خويا، نحب نهبط يا ناس، يا ناس نحب نهبط. يا خويا تفضل اهبط، عندنا درجين من اللي وصلنا. سامحني. سماح تفضل. شنو توا ما لقاتوش؟ ما حبوش. ما حبوش؟ علاش ثم صار؟ نحبوا نشوف امي، نحبوا نمشيو لها لتونس. باهي، كان تقعدوا عاقلين ورايضين الجمعة الجاية نهزكم معايا لتونس. متفاهمين؟ هدى متفاهمين؟ باهي هيا رقدوا تو، يلا هيا عاد بوسي ورقد. هيا تصبح على خير. تصبح على خير. هيا تصبح على خير. تصبح على خير. هيا برا ارقد على روحك انت. لطيف المغبونه، خي باش ماتت؟ قال لك ماتت على النفاس المسكينة. ساعة مازالت صغيرة حليلتها وما تهونش. باش يعدل في حكم ربي يا وخيتي. انت كان شفت الوليدات بكي والدم. قسم على الله. البنية هدى كلها امها، سبحانك يا ربي. والوليد حمدي كله ابوه. سيدي يا خيتي مشات ثلاثة في كرشها. صعب على الطاف وشي يحرق القلب. الحمد لله اللي ما عاشوش. ولا عزيزتي شكون بيهم؟ شكون باش يقمط؟ شكون باش يرضع؟ باش يكبر؟ شكون يقمط؟ حتى هو ربي يعرف شي يعمل. يا عزيزة يا عزيزة ربي كي هزهم ولمهم خير، خير من اللي يقعدوا للتمرميد بعد ما يمتهم. احسن. زي عايشك هي تنجمهم. هي اللي كانت تربي فيهم الصغرى تخش بيك. هي امهم كانت تبل ولا تعل، تدها راسها ما تمدهيش. نعرف اللي حسنة هي الكل، وهي قضية دار وقضية شارع، أما الصغار نقول لك الحق صعب عليها سيدة. هيا أنت ما تعرفهاش. يا لالا ذيك واحدة ماضية كلبة بنت كلب. يا غلبة اش تقولي عليها أنت؟ أما الحق نتاع ربي زيادة صغيرة وخليقتها ضاوية تبارك الله عليها، وهو عزلكم سايب. سامحني عاد الشيطان الله يلعنه ويخزي، خليني يزيني ما نحبش تقطيع. اخطاني عاد اخطاني، جيش ياخذها زاده ولد الحرام. شوف انا عليه انا يا خو الخديمه بعد لليل شكون يعرف على البلاوات، على زينها ولا على رزق بوها. هاي هاي قوم انت مازلت قاعدة. ليش اقعد باهيش دار بلاش امالي انت اللي ترى فيهم الكل براينيه يزيب لها هذا. قال لك جماعة الحاج عملها. الحاج هو عندهم مالي ولا تالي على ريحه الريحة. اسمع هذوما اللي بجنبي من هون شكون؟ انا هما اللي بجنبي منا قالوا يقربوا لي هو. الله الله خير على خير. الله الله كان ما يجيب يركزهم لنا هونية ويا خيبة المسعى على قلوبنا محسوب. هو وكلي معصفرة بالتقريطة من غادي. فين اللي بجنب حسنة. اخي ما تعرفهاش هذيك، ما هي ام الطفلة حسنة. غالبة وجه محمد لو كان جيت في بقعتها نهز بنتي ونخليها البلي في البلي. لو كان جيت انت. هيا قوموا قيتوا قيتوا سيس روح. هيا في وداعة ربي يا جماعة. بالسلامة يا جماعة. بالسلامة بالسلامة. رد بالك على حياتك، رد بالك على روحك بنيتي. اخرج اخرج. وداعة ربي وداعة ربي. بالسلامة الكل. يقوم بخاطركم اللي يوريكم غيار. السيد ما يكونش منه، لا هو بوه لا هو عم ولا هو خال ولا عنده بهم حتى قرابة. حق رجل امهم هاي ماتت المسكينة، يا ربي يرحمها. الله يرحمها الله يرحمها. والله حقه يفهم روحه، يلبد بيشاته ويزيد فيه. ان شاء الله فداكم. اجلسوا. ناخذ كتب القراءة. الحق سيدي ما تحب تقرينا. شكون قال هالكلام؟ ها؟ انتم صغار تلاو بدروسكم وبقرايتكم، ما يهمكمش في القيل والقال والتقطيع والتريش والناس اش تحكي. اجلس. حسنة يا حسنة يا بنيتي تتعدى لا تصبح لا تمسي. صباح الخير خالتي عويشة، ولا سامحني عقلي مش فوق مني. معذورة يا بنيتي والله معذورة، عندك الحق عندك قاسي وحدك الوليدات واعرين، لا خاصة ولاية حمدي على محمد تبارك الله عليه نار الله الموقدة. عايشكو هو اش عامل معاه؟ سي عامر هاكا يعاون باللي يقدر، مسكين حتى هو جاتو صدمة قوية. نقول لك الحق انا والله خايفة عليك انت، شبيك راك وليت تمشي جهيمة على الارض، تعرضني ما تكلمنيش. قلت لا اله الا الله ندرش بيها الطفلة وندرش فيها. يا خالتي عويشه وربي شي ورس ولدك رياض، اما هاك تشوف فيا نقاسي فيها القفه المحنونه ونخمم اش باش نطيب لهم اليوم. ترى وريني اش قضيت تنقل يا بنيتي، هذه تستحق دباره. ايه لا الله يرحمها، كانت هي اللي تدبر، وتوا خلتني وحدي قاسي ونهز في راسي ونخبط. حتى السي عامر ما يتدخل في حتى شيء. انا في بقعتك نخليها البلا في البلا ونهج. وكل وليدات مساكن شكون بهم يا خالتي عويشه؟ يلهم ربي، واه مطلوبه فيهم انت، يدبر راسه باهيش. تخاف على روحك حتى من كلمات الناس. تبارك الله عليك صبية، ربي يجيب لك ولد الحلال وهو راجل وحده. الرجال والزمان ما فيهمش امان راهو. هيا خليني نمشي يا خالتي عويشه، الولاد عندهم دخلوا من المكتب، وفوق من هذا يلزمني ندبر لهم ما ياكلوا. هيا في لامي. اسمع كلامي، طيب لهم فم كسي بالخضره، ارمي فيه قرينين فلفل مقلين. يا علي. نعم. اش قولك فيها البنية؟ من ناحية يا ابراهيم؟ من جميعهما. اش معناها من جميعهما؟ شنو من جميعهما؟ شنو معناتها؟ ودي راهو ايش نقول لك؟ شنو رايك كان نخطبوها لك؟ لا انا. لا يا خويا خاطيني. عندك ثواب واجر عند ربي، اتمنى على الطفلة. لا شبه هي في خطر قال لك عليها. لا مش في خطر، انت عايشه مع الهايشه هذاك راسه. اي عاد شنو تحبني نسكت وما ثم شيء هكا؟ ايش دخلني هنا؟ هكا تحط النعجه والذيب فرد مربط وشيء. ها كما يقول لك شو المثل هذاك يا سي ابراهيم؟ ما قلنا احنا نبعدوهم على بعض. اي باش لا يشتكي الراعي ولا يجوع الذيب. هاك وانا اش دخلني؟ اما انت يا حماد يا خويا ما تعرفش شنو اللي الذيب نتاعنا جا جيعان من عصله. والله الراجل يحب يلم على الملمه واللي ثمة. شفتوا اش عمل؟ شنو زاد خير مال. تسخيب روحك انت بركة نسناس. حتى انا شاورت عمك خميس العدل واعطاني بالتفصيل. السيد اخذاه توكيل على الاولاد. هماله هو عنده توكيل على امهم يرحمها. اما زاد ضربوا حياة داخر ولا هو الكل. بابا تقول لي هيش هذا ولد حرام. شو هيش؟ اقول لروحك مساكن مساكن هاك اليتامى. ايوه مساكن تعالى أيوة. روسهم. يا لطيف يا لطيف سبحان. ولهذا خاطيني يا سي محمد. ولا حتى هذا. السلام عليكم. السلام، مرحبا، تفضل. والله نحب نعمل دفاتر للصغيرات. تفضل بطاقة تعريف خويا. تفضل. ميرسي. تفضل سي خالد. تفضل سي مصطفى. خالد سي مصطفى، شنو احوالك سي مصطفى؟ لاباس عليك؟ لاباس. تراه ممكن تعطيني دفتر؟ تفضل. بارك الله فيك. ايوه والله. يا حمدي. بطاقة تعريف. الله. اي يعطيني الاخر. بارك الله فيك. بارك الله فيك. تفضل بطاقة تعريف. شكرا. ترى هيك. ها؟ شنو سي عامر؟ ايش فيك وحدك اليوم؟ هات هات عليك هات. لا لا خلي ما يصيرش خلي. هات يا راجل ما يصيرش، انا فرد فنيت. هات عليك. الحق باش بطل من التعليم سي عمرو. في خير هو، والله كيف سمعت فرحت لك. حتى شهرية الحاكم ما عادش تكفي بكل. ما انا باش تلهى بالاحوانت والفلاحه. يقولوا مش مشكل، حط صنعه هنا وصنعه غادي وتتلهى بيهم انت. اما رد بالك تغفل، خيار الواحد يتلهى برزقه. حقا سي عمرو. هاك السيد الفلانشير اخي باش تخليه ولا انا ننصحك تردو، فك عليك منه، واحد حرايمي والعياذ بالله تخلص منه، وانا ندبر لك واحد ثقة، واحد ثقة يهنيك. قول له يجيك غدوه سي عامر. اش قل؟ قول له يجيك. بربي شو اسمك انت؟ سيدني سي عامر، انا عبد السلام الحجام. يا سي عبد السلام ما تحبش تبيع الحانوت؟ اش قام بيع الحانوت؟ ما انا فاش قام، انا تحبني نسلم في مهنتي. علاش تحبني نبطلها خدمتي؟ يا اخي انا نحبها خدمتي وراضي بيها وراضي بشريط الحاكم. شنو هذا؟ نبطل خدمتي ونمشي نخدم ززار والا خضار والا بوسطاجي والا مثلا فلاح؟ علاه يا خويا؟ شنو هذا؟ نحي واحد ثقة ونحط واحد اثق منه. لا يا سيدي، برا يا خويا شد حانوتك، شبيكم معديني؟ اخطاوني اخطاوني يا عباد الله، allons donc. حمدي، هدى. حسنة، حسنة. نعم. وينهم الولاد؟ ما جاوش معاك؟ لا، خرجوا قبل. استهبطيتهم قلت لكم قعدوا يستناو فيك. عجب، ما استناونيش، زعما قعدوا يلعبوا. اش طيبت لنا اليوم حمزة؟ كسكسي. باهي الكسكسي. وين مشاو زعما؟ ضاعوا، لازم نشوفوهم. زعما باهي الكسكسي في الليل مع العشاء؟ عجيب، زعما ضاعوا. وين مشاو؟ لازم نلقاهم. الكسكسي حار باهي. شبيك تغزرني؟ برا نمشي فركزهم في ديار الجيران، وانا تو نعمل دورة نشوف الشوارع. لقيتهم. ما ثماش الاثر نتاعهم. ضروري نمشي نعمل طلة نشوف مركز الشرطة ولا نعمل دورة أخرى. ليه يا سي عامر؟ شنو هي ليه يا سي عامر؟ أنت المسؤول عليهم راهو. تسمعني وفهمني، قلت لك أنا لقيتهم. فين لقيتهم؟ لقيتهم في دار خالتي عويشة. دار خالتك عويشة؟ اش يعملوا في دار خالتك عويشة؟ ياكلوا. فاش ياكلوا؟ ياكلوا في المقرونة. راك أنت المسؤول عليهم. ها؟ باهية زعما المقرونة؟ وين نعرف عليها؟ طردتني من دارها وخرجتني وقالت لي برا امشي انا نبعثها مع بنتي سارة. سارة بنتها سارة؟ شكون هذه؟ اخت رياض. هاي. باهي تعرفش كيفاش؟ برا امشي انت روح وانا تو نمشي نتفاهم معاها. باهي. رياض، يا رياض. ناديت لي. عندكم ضياف في الدار. وشكون؟ برا تشوف بعينك، برا تحرك. عندكش 200 سي عبد السلام؟ برا كانوا 200، برا يقلب مخك، شوف دارك من الساعة. خالتي عويشة، خالتي عويشة. نعم. اهلا مرحبا، زرتنا البركة. وينك؟ الاولاد هم مع ساره اللي دخلت توكل فيهم في الفيض. هاي تفضل. مقرونة طيبتها ساره تاكل عليها صوابعك. حمدي، هدى، يلا يلا يلا. خلينا نكملوا سي عامر عاد. وعلاش شقي في روحك؟ انا كنت باش نبعثهم مع ساره نبعث لك معاهم شوية مقرونة. من فضلك يا عايشك، انا نعرف نعم. هاي قوموا شنو تو؟ واش بيك تزرب؟ والله تنغز. لا خلي لا يعطيك الصحة. ذوقي عايشك. لا من فضلك. تاخذ ذوقي عايشك. شد بالكدا. اي زيد كل فرق. لا خب. عسلامة سي عامر. والمرة الجاية يقول لأمك تتلهى بك أنت، مش تتلهى بالولاد. أمان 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 أمان. أمان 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 أمان. يا دنيا ما فيك أمان، ما ظنيتك يوم تكوني شمتي فيا العدوان وزادوا في عذابي وظلموني. أمان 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 أمان. قالوا فيا كلام كثير قعدت محير اش ندير، باعوا لي عرضي للغير في جميلي معاهم نكروني. امان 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 امان. امان امان يا. شتموني من غير سباب، فهموني بالفعل الدوني، يا دنيا انا مسلم فيك، بعت الارض غير خدوني. امان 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 يا.